دوك السبيطار كمواطنه ورجعت عندهم انا موبي دامور الماكدو ديال مراكش، قلت لهم راه طحت عندكم وريوني الكاميرا. وجا موبي دامور ومشى عندهم قال لهم راه طاحت عند انا، حيت كيطيح لي ال tension تنطيح، ما مرة ما جوج تنطيح اختي. هما يقول لي ما عندناش ما عرفناش، خاصك تمشي لكازا، خاصك صافي. تتقولي معليش صافي بلادي، صافي ديكم الام الوطن، صافي صافي صافي. وشي حوايج يوقعوا ليك اللي ماشي تيأثروا فيك، تقولي ناري انا باش نسيت هادشي. راه عمر شي حاجة في الحياة ما تاثر فيا، عمر شي حاجة ما تاثر فيا. تيقول لي موبي دامو علاش يقولوا بنادم راجلي راجلي موبي دامو. اش نقول لكم، العائلة ما غاديش ندوي لكم عليها، العائلة اصلا واخا تكوني ما عرفت شنو باش تكوني انسانه مكتئبه، حياة جد امك دايزه فيها اكتئاب مكتئبه، وتتلقاي واحد الشخص، واحد الانسان اللي هاز لك بهبالك، وتتغوتي وتتبقاي تضربي في وجهك وتطبطي شعرك وتطيحي وتيقول لك راه معليش، واه انت راكي تتبقاي فهمتي، تتبقاي تقولي صافي راه، وتتعيشي سعيدة وتتلقاي وتتبغي تمشي وتفرحي وتمشي للمغرب وتفرحي ببلادك وبالدراري الصغار، لان الكبار ما فيهمش الخير، الكبار ما فيهمش الخير، انسان كبير ما فيهش الخير، هذوك الصغار ملائكة. تتقولي انا داك الفقر اللي دز منو، داك الحرمان وديك الشكاره ملونة وديك وفهمتي دوك النوات اللي ما انا ما لبستش، هتلبسيهم تينوضوا تيبقاو يحكوا لك على الدبره، يبقاو يجبدوا فيك. انا والله ما مسوقه ليهم، وحق 60 حزب ما مسوقه لشي حد. ولكن تتشوفي بنادم ساير، وراه انا ما عاقلاش على البشر، وانا ما عاقلاش على البشر. انا اشنو بيا، انا راه عارفه البشر راه تيحزد، عارفه البشر غيدوي عليك، وراه هما وداوين على ما عرفت شكون وشكون. والرسول صلى الله عليه وسلم واش داروا ليه؟ دابا بغيتي تشوفي بعض المرات انا بعدا تنهز الهم الناس اللي معروفين اللي star اللي ما تيقدروش يهضروا، انا بعدا راه تنغوت وتنبكي وباز اختي، باز لكم اختي، فين غادي تشد، باز لكم اختي، باز لكم مع سيدي ربي، باز لكم اختي، باز لكم. ما تتخافوش من الله، تتنوضوا تعايروا الناس وتتسمعوا بنادم تيدوي على بنادم وتتصدقوه وتتنوضوا تكتبوا شوية اش قال فيك ومسالين راسكم. ورا انا يا ناري تنبقى نشوف تنقول باز لهداك النص اللي خارج. انا حمدتك يا ربي، يا ربي حمدتك وشكرتك، انا حمدت ربي وشكرته تهزني، حمدتك يا ربي وشكرتك. انايا حمد الله وشاكراه ومتايبه تحته، حمدتك يا ربي وشكرتك اختي ومتايبه تحتك. وشوف اختي البشر هادشي كلشي على قبل الفلوس، كلشي هادشي اختي على قبل الفلوس. تينوض اختي البشر ما تيراعي وانا بغيت لكم الرزق، انا بغيت لكم القرض، بغيت لكم التشتيتات العمر، بغيت لكم والله حتى غيجيكم. ايوا اختي راه تروح الساد وبنادم تيحزدك واش يبقى داير لك. شوف اختي انا ما يمكنش ننسى، عرفتي شحال ضربت في راسي. ولا بغيت نمشي عند الطبيب، واش غنقول للطبيب؟ انا بغيت نمشي دابا عند ال psychi، شنو غنقول ليه؟ غنقول ليه تعالى السلام عليكم، انا خويا مغربية، انا بغيت نمشي دابا عند الطبيب، مشيت لطاليان عند ال psy عارفني، بغيت نمشي عند واحد اخر ما عارفنيش، نعاود ليه اش غيقول لي؟ اش غنقول لواحد؟ نقول ليه راه انا راه شنو شنو شنو، غدا عندي compétition في الغولف، هادشي كلشي تنفوت تندير الظلام القصر تنبغي هادو الصبابط ضروري انا ندير يديا ونقلب. زيدو ما بقاش اللوينات والشكيلات، جوج من الحاجة وحده فابور. عاش الملك، عاش الملك. ما بقاش. وهادو صابويات العيالات، مشينا خدينا صابويات العيالات. وهادو مشينا للدار المسنين وخدينا كاع داكشي درناه في بيت وزدينا عليه، وتعرفنا على الناس، دينا هاد الحوايج وداكشي درناه في واحد البيت وزدينا عليه. عرفتي جينا عندهم المود ديال بصح. هاد السيدة شوف، هاد السيدة جالسة تتفرج، وهاد السيدة تتقول لي ابو حطيه، والاخرى شاده في السيدة بغاش تطلع منها، كتقول لك والو ديري لي قهوة، ديري لي قهوة. قال لي واش ما صايماش؟ وانا دخلنا الحمام تنشوفوا الحمام، لان بغيت ناخذ لهم داكشي باش يبقاو يغسلوا في الحمام صافي. وجبنا دوره هنا، انايا كناخذ هذيك اللائحة وتنديروا فيها كاع دوك المقتنيات اللي شرينا. وهذا غزاله، هاد السيدة كتعاونني من les fans ديالي، جات عندي الله يسهل عليها هي وبنيتها، درنا لهم les trousses، درنا فيهم الشامبوان وداك وكاع داكشي اللي غادي يحتاجوه باش يمشيو للحمام، و la trousse العيالات و trousse الرجال. وهنا كيعاونوني البنات، كندير فوقيات وكندير فيها كاع داكشي اللي شرينا، جوج سليبات والتقاشر والدونيات وكلشي، وكنديرهم في ساشيات. عقل مدبر، خديت des sachets وكتبت فيهم السميات. انا حلقي بحبح والدونيات وداكشي والتقاشر. البنات غيحطوهم جوج تقاشر، نحطهم شوية بشوية غنسدو. هادشي درنا ديال العيالات وزدينا عليه في بلاكار، وزدنا لهادشي ديال الرجال حتى هو درناه في des sachets وكتبت فيه السميات. السلام البنات، حنا دابا غادي عرفتي شنو؟ عرفتي الاجواء واعرين، واحد الطريق غزاله ديال عاش الملك، والرايات اختي تفرفر، والرايات تفرفرك دائما. انا الحاجة الوحيدة عاش الملك ورايات المغرب، دائما هاد الحويجات تنشوفهم، ما عرفتش كنكون عايشه بواحد العالم ديالي، تنتم غادي وتنشوف غير الرايات والمغرب وسيدنا وداكشي. حنا دخلنا النهار اللي غادي ندير لهم الماكلة، جيت معطلة انايا لحقاش مشيت كنقلب على كيسان jetables وداكشي، وضروري انايا خاصني نتول ونقاد هادو، فهمتي كندير هداكشي، كنت نتول بحال كندير داكشي راسي، حيت انا تنحماق على هادشي نديرو. ومشيت خديت les nappes حتى هما، تعطلت على قبل les nappes نديروهم على هذا، لانني انا جيت قبل باش نشوف. وهاد السيدة عاوناتني متعمه البشري غزاله، والحليب وراكم عارفين، وخاصني نشوف داكشي كلشي مقاد. وخديت هاد الباطويات ديال les salés والحلاوي la crème، خدينا كلشي من اتاي، من السكر، قال لك حتى حاجة ما علينا، من الخبز، من كلشي. فطرنا وعاوتاني نتعشاو. هادشي الفطور، عاد درنا لهم الدجاج، مشاو صلاو ورجعوا للدجاج. اتاي تيحماقوا على اتاي والقهوة، لا ما كلشي بغا اتاي والقهوة، حيت ما تيديروهاش لهم تما. وعرفتي حنا المغاربة الا ما صبتيش اتاي والقهوة واخا غير نهار ايوا صافي تنحاولوا. عرفتي واحد الاجواء غزالين. انا فرحانة، غنضرب الفرحة. عرفتي عاش الملك بجد، عاش الملك وحق الله، وعماد الله يسهل عليه. الناس غنوريكم شنو خدينا ليهم، شوفوا غنوريكم خدينا ليهم الصايع، غنوريكم شنو خدينا للبنات العيالات. خدينا ليهم بيجامه بالسروال، خدينا لهم قميص نهار العيد، خدينا لهم الشورت والدوني ديالو، خدينا لهم فولار مع فيه كمامه، خدينا لهم صابون médical، خدينا لهم تقاشر، وخدينا لهم جوج سليبات، وخدينا لهم هذه زيت ديال حياتي. وكل وحده منهم خدينا لهم، انا نوريكم les trousses. الا مشاو للحمام يحسوا بالغند. فيه كيس وشامبوان وهذا اونيفيا وسينيال وشيتات سنان ومشطه و déodorant وصابونه كاملين. الناس نوريكم شنو خدينا الرجال. خدينا ليهم فوقيه قندوره وجوج ديال السليبات، جوج شورطات وجوج ديال الضونيات. خدينا لهم تقيشرات، خدينا لهم الصابون، ها هو الصابون كبير. وخدينا لهم trousse باش يبقاو يمشيو للحمام، كل واحد يدي معاه trousse ديالو، فيه déodorant وفيه صابونه وفيه شي تاع السنان وفيه داك المسائل ديالهم ديال الدوش. ها هما كاملين شوفوا، خدينا كلشي بداك الشيء، مبدلين الوان، مبدلين كلشي الوان. وخدينا لهم هاد الروايح نخليهم لهم في الدوش لحقاش عندهم الحمام والدوش. وهاد الشامبوانات ها هما معايا، هاد الروايح هادو خليناهم ليهم. فرحانة ولا فرحانة؟ الغزال ديالي شكرا، ها جبتيا شكرا والله. الناس عاونوني عرفتي عوين عاونوني والله الا surtout صاحبتي عاوناتني، صاحبتي خايشه. سلام السلام. انا تنزرب الناس اللي ما تيقدروش ينوضوا، السيد مسكين بصير ما شحال دعا معايا، ما نقدرش نحط لكم فيديو كله باش ما نبينوش. وتنجري حيت انايا واحد الاحساس عز عليا نعطيهم داكشي في يديهم، ما عرفتش عز عليا نفرحهم نقول لهم ها هما شنو جبت لكم، وديك العيالات بحال والدي تنشرح ليها باش يعرفوا. دزنا العشاء فرقت عليهم الحوايج، ودابا كنديروا الدجاج بالدغميره ونعيط وعاود رجعناهم صلاو ورجعناهم باش يتعشاو. انا كنديروا السفه، انا كنلقى داك الشيء بحال اللي فرحانة بهم شي عرس ولا هذاك الشيء. انا عزيز عليا ندير هذا الشيء، ما عرفتش علاش. حتى في ديال مراكش كندير بحال هذا الشيء، دار المسنين في مراكش. هذا الشيء اللي تيعجبني، تنحس بانهم بحال اللي حنايا ماشي دايما، ما عرفتش. الدجاج داكشي ديال العرس، وهاد الولد تبارك الله تيطير داكشي من نيتو. هما الناس كياكلوا وانا كنفرح، وانا تنفرق عليهم السميات والرجال تيتساينوا داكشي غزال والله. فرحوا عرفتي بخباركم والله تفرحوا. غزال غزال يا سلام عليهم، عاش الملك وحق الله، وحب الاحساس غزال. السيد بقى تيفوج معانا، كلنا فرحانين اختي وطقطق اختي وداك الشيء ومعنا وما نخافوش.